السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه اش ام ديليس. نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر فطائر او كريب دو كورجيت مع الصلصه المرافقه. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui je vais préparer des crêpes aux courgettes avec une sauce. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. بالنسبه للمكونات انا استعملت هنا جوج ديال لي كورجيت، حكيتهم درتهم يسقطروا. دو كورجيت غابي je les laissé égoutter. 150 غرام د الفرماج محكوك فرماج غابي، بصله متوسطه قطعتها مربعات، ان اونيون، وريقات ديال المعدنوس غادي نستعملهم في الوصفه، وغادي نحتفظ بدوك العويدات باش نزين في الاخير. Je vais garder le brin de persil pour la déco à la fin. زيت الزيتون، l'huile d'olive، نص كاس ديال العنبه ديال الفرينه، 40 غرام de farine، بودره ديال الثوم، ابزار، الملح، لاي، بوافر، سل، 3 د البيضات، 3 زو. خديت واحد الطرشون ودرت فيه الكورجيت باش نعصرو نحيد منو داك الماء اللي بقى فيه. À l'aide d'un torchon, je vais essorer les courgettes. الحكاكه اللي استعملت حكاكه غليظه، ومن بعد نضيف المكونات الاخرى. نضيف الفرماج، جو راجوت لو فرماج، البصل، لونيون، المعدنوس، بيرسي، بالنسبه لبودره الثوم اللي ما توفرتش عندكم تاخذوا غير جوج ديال الفصوص تاع ديال الثوم اولا واحد على حسب الذوق ديالكم وتحكوهم في الحكاكه. ومن بعد نضيف صفار البيض، جو راجوت لي جون دو. Je vais garder le blanc pour le monter en neige. نحتفظ بالبيض باش نطلعو من بعد بحال الثلج. هاد الفطائر ساهلين بزاف، يتحضروا في 10 دقائق وكيجيو لذاذ بزاف. حتى اللي ما تعجبوش الكورجيت في هاد الوصفه هذه ما كيبانوش نهائيا. غادي نخلط المكونات ومن بعد نطلع البيض. Je mélange bien mes ingrédients. Après, je vais monter le blanc d'œuf. Je rajoute la farine aux courgettes. نضيف فرينه للكورجيت، نخلط مزيان، عاد نضيف البيض شويه بشويه ونخلطو بحركات دائريه. Je rajoute le blanc et je mélange doucement pour ne pas casser le blanc.
خديت واحد المقله فوق النار ودرت فيها الزيت ديال الزيتون، ما نكثرش بزاف. Dans une poêle, je vais mettre l'huile d'olive sur un feu moyen. Faut laisser l'huile bien chauffer. نخلو الزيت يسخن مزيان، عاد نبداو نطيبوا الفطائر ديالنا. هنا غادي نختاروا السمك اللي بغينا، انا كنحاول نسطحهم باش ما يجونيش غلاظ. Vous choisissez l'épaisseur de vos crêpes. Moi j'essaie d'aplatir pour les avoir un peu fins. وبواحد سباتول غادي نحاول نشكل الدائره. ونستمر حتى نسالي الخليط ديالي. بالنسبه للناس اللي ما تعجبهمش يقليو، من طبيعه الحال نقدروا نديروا هاد الفطائر في الفرن. On peut bien les cuire au four. Et je continue jusqu'à la fin de mon mélange. كما كتشوفوا معايا كنقلب الفطائر غير بشويه باش ما يتهرسوش. Après, je vais mettre mes crêpes sur le papier absorbant. ملي نكمل هاد الفطائر غادي نديرهم في الفران على 100 درجه، غير باش يغارديو ليا الحراره ديالهم، يعني ما يبردوش، على ما نوجد الصلصه. Je vais mettre mes crêpes au four à 100 degrés juste pour garder la chaleur, le temps de préparer ma sauce. بالنسبه للصلصه انا استعملت هنا واحد الياغورت طبيعي، ان ياغورت ناتور، واحد الفرماجه مثلثه اولا مربحه، fromage triangle, on peut utiliser le carré. Une petite cuillère de l'huile d'olive، واحد المعلقه صغيره ديال زيت الزيتون، معلقه صغيره د الحامض، une petite cuillère de jus de citron، شويه ديال الثومه، لايون بودر. انا غنستعمل هنا المعدنوس اليابس، تقدروا تستعملوا الطري.
والملح والابزار، لو سيل اي لو بوافغ. نخلط مزيان هاد المكونات والصلصه ديالي وجدات. je mélange bien et ma sauce est prête. هاد الصلصه هذه تقدر ترافق حتى المشويات، كتجي رائعه. وهذا هو الطبق النهائي ديالي. فطائر كيجيو رائعين، مذاق بنين. زينتهم بهذاك العويدات ديال المعدنوس. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم. وبحال هذا ما غاديش نشكرها لكم. جربوها وردوا عليا الخبار. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم.